عليكم مختوري مكيدي نهارا اقا اسغ ضربحة نسواني مختوري مكيدي إيهاش شي حاجة نهارا ماشا واخ اليمن يعماس العائلات مختوري مكيدي اقا ناشين كوموندا خنين كيسان قواتاي اقا باستيلي مختوري مكيدي الحرشة باستيلي هرفقاس هرفقايس كلشي قدا. مرحبا بكم. ما نساوش بيبا ضروري بيبا اقا مختوري مكيدي يعني الجو نهارا غائم مختوري مكيدي الجو غائم نهارا ربحاي هاج ربحاي باوي اقا مني تستمتع ماكينة واخلي نهار التيمبو عيان ماشا مليح الحر ما شاء الله زعما العائلات موجودين واخري الجو غير مناسب نهارو فوق ماشا غاقا نفقد قناخ ربحة نسواني قاس نسواتاي نسواني ما شاء الله خواتي ذا سبحان الصراحة وكس بصوكا بزاف يعني نورمال نزعوذ نزا الحرشة قد الحرشة البوكيدان قد ربحان رايها جا مختوري مكيدي اي ثماس ويثما
زاد ما يدوذن ومن. الجو قركسه هو تاي الصراحة ما شاء الله. نعم لقيت على السنتين. نلقاش حاجه زير فقا سوا اقف مختاري ما كيدي مختاري ما كيدي نهار الجو غائم الجو مخيم. وريم قناش ندانيتي ديال السواني ربحان السواني مختوري ما كيداي. نتمنى غير ان شاء الله يكون يعجب فيديو غير نهارا. وريم ربحي نهور نهارا هاكا يباوي.